صباح الخير. عم نحضر كبيس مقتي، بدنا كيلو مقتي. بدنا راس ثوم بالكعش، منصفهم ورا بعضهم هيك قد ما بيسيع، منظبط الصفة. للكيلو بدنا ملعقتين خشن ملح، بنذوبهم مع كباية مي، نص كباية خل أحمر، بنحطهم مع الميات والملحات وبنذوبهم يذوب الملح منيح، وعم نسقطه. بدهم كبايتين مي. رجعنا حطينا كباية مي، نص كباية خل، ملعقتين ملح خشن. نحط الكاوتشوكة ومسكرة، نتركهم جمعتين فينا ناكل منهم. هلا طبيناهم هيك تنتأكد جلود منيح مسكرين. نتركهم نهار مطبوبين، نرجع منقبهم هيك يكونوا دبلوا.